الثالثة فهي لأهل المنطقة صغارا وكبارا، رجالا ونساء. حقيقة منذ أن قدمت إلى هذه المنطقة ونحن في رحاب وكنف الإخوة ما بين مهلل ومستبشر وفرح، فأشكرهم حقيقة على ذلك، على حسن المفادة والضيافة، وليس بغريب على أهل هذه المنطقة المباركة الذي عرف عن أهلها الشهامة والكرم. وأسأل الله عز وجل أن يجمع قلوبنا على حب في الله عز وجل. أيها الأحبة والأحبة، أيها الإخوة والأخوات، عنوان هذه المحاضرة هو المرأة بين التغريب والتغييب. أقول بعد الاستعانة بالله عز وجل: أحقا نطق الرويبضة في حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة. قالوا: وما الرويبضة؟ قال: الرجل التافه يتكلم في أمر العامة، وفي رواية الرجل السفيه يتكلم في أمر العامة، وفي رواية الرجل المويسق يتكلم في أمر العامة. إن نظرة بسيطة لوسائل الإعلام تؤكد هذه الحقيقة. فهذه فنانة ساقطة تسأل عن الحجاب فتقول بأن هذا قمة التخلف، بل إن ممثلة لما سئلت عن التمثيل وأن هناك من يحرم التمثيل والاختلاط بالجنسين قالت بأن هذه ردة حضارية. وهذه إحدى الراقصات حينما سئلت عن الرقص قالت بأن الرقص عمل والعمل عبادة. وأخرى مع بالغ الأسف الشديد تسأل عن الرقص بين الماضي وبين الحاضر، وكانت فرنانة راقصة قديمة، فقالت بأن الرقص في الماضي كنت وأنا ذاهبة إلى خشبة المسرح كأنني ذاهبة إلى الصلاة. وهذا صحفي ساذج يسأل عن الاختلاط فيجيب بجرأة متناهية بأن ذلك لا بأس به. بل ربما نجد أن بعض من هؤلاء يبادرون إلى التخوض في دين الله عز وجل قبل أن يسلم، ولا تسلم مقالاتهم من لمس أهل العلم والدعوة، لأن التغريب في العالم الإسلامي مر بمراحل ثلاث. أما المرحلة الأولى فهي الحديث عن فقه وتيسير الشريعة، وهذا ما سآتي عليه وأنه من شبه دعاة التغريب. وأما النقطة الثانية فهي تخويل أهل العلم وتزهيد الناس بالدعاة وأهل الإصلاح. وأما الخطوة الثالثة فهي الجرأة على النص أو ما يسمى بالقراءة العصرية للنصوص الشرعية. وفي هذا اليوم قرأت في إحدى الصحف من يطالب المرأة المسلمة بأن تقرأ الأدلة الشرعية من الكتاب والسنة المعلقة بالمرأة والموجهة للمرأة أن تقرأها قراءة نصية عصرية كما سيأتي بيانه إن شاء الله تعالى. أيها الأحبة الكرام، هذا اللقاء لا يخص النساء بل يخصكم أنتم معاشر الرجال في الدرجة الأولى. سأتكلم في هذا اللقاء فيما يخص جانب تغريب المرأة، وإنما أثرت الحديث حول هذه النقطة مع أن هؤلاء ما تركوا شاردة ولا واردة في دين الله عز وجل إلا واقتحموا غمارها مع أن بضاعة في العلم مسجاه. أقول إنما أثرت الحديث حول ما يخص تغريب المرأة لأن هذا الجانب من ميادين الصراع بين دعاة الضلالة والاستمتاع بالمرأة وإهانتها وبين دعاة العفة والطهارة ومؤيد كرامتها ورفعتها. إن سبب حرص الأعداء في الداخل والخارج على المرأة لأن المرأة إذا فسدت ضعف المجتمع وانحلت عراه وانتشرت الرذيلة وأمكن السيطرة على المجتمع ثم يشرع العدو في تنفيذ مخططاته. إن المرأة بوابة قوية إذا هدم المجتمع. وصدق المصطفى عليه الصلاة والسلام حينما قال: واتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة لبني إسرائيل كانت في النساء. لقد اشتدت الحرب في الفترة الأخيرة في هذه الأيام في جميع أقطار العالم الإسلامي وتحديدا في هذه البلاد المباركة، فأصبحت المرأة تتعرض لهجوم سافر حاقد بشع لم يعهد في هذه الجزيرة من قبل. فالهجوم عليها عالميا من الخارج ومحليا من الداخل. أما من الخارج فالغرابة، والقرآن يبين لنا هذه الحقيقة في قوله تعالى: ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. وقال في محكم التنزيل: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
إن الغرب غارق في الرذيلة، والمرأة عندهم تعيش بؤسا لم يحصل في تاريخ البشرية منذ أيام الأولى، وهذا الأمر ليس بمبالغة. ومن قرأ الإحصائيات التي تنشر في وسائل الإعلام سوف يتبين له حجم هذا البؤس وهذا الشقاء الذي تعيشه المرأة المتحررة في الغرب. والغرب يعلم علم اليقين أن تحرير المرأة هو الباب الذي يستطيع من خلاله ترويض المجتمعات المسلمة الذي استعصت عليه دهرا من الزمن. وما ذاك إلا لأن الشهوات مفتاحها وبابها المرأة، ويعلمون أن الرجال الأشداء الأقوياء لا يريد عريكتهم إلا المرأة، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداهن. يقول ابن حجر عليه رحمة الله تعالى: فإذا كانت المرأة تذهب بعقل الرجل الحازم فكيف بالرجل الضعيف؟ أيها الأحبة، من هذا المنطلق سعى العدو بكل وسيلة معلنة كانت وخفية لإفساد المرأة المسلمة عبر جمعيات حقوق المرأة ووسائل الإعلام والتعليم والمناهج والبعثات التغريبية والمنتديات والملتقيات الاقتصادية وغير الاقتصادية والمؤتمرات الدولية، وعبر وسائل الإعلام المختلف أنواعها. وليس هذا هو العجب، لأن عداوة هؤلاء الآخرين، لكن العجب ما يقوم به المنافقون والعملاء بالوكالة عن الأرض من مكر وكيد الكبار بالليل والنهار في هذه البلاد المباركة لإفساد المرأة المسلمة. أولئك القوم أنزل الله تعالى فيهم سورة كاملة، وقال عنهم سبحانه وتعالى: ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. وقال عنهم سبحانه وتعالى: ولا تعرفنهم في لحن القول. وحذرنا منهم سبحانه وتعالى بقوله: هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أن يدركون. أناس من بني جلدتنا يتكلمون بألسنتنا. ما رأيت أجمل وصف لهم من قول النبي عليه الصلاة والسلام كما عند حذيفة، كما قال حذيفة، يقول حذيفة رضي الله تعالى: كان الناس يسألون النبي عليه الصلاة والسلام عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، فقلت: يا رسول الله، إنا كنا في جاهلية وشر، فجاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال: نعم. قلت: هل بعد هذا الشر من خير؟ قال: نعم، وفيه دخل. قلت: وما دخلوا يا رسول الله؟ قال: قوم يهتدون بغير هدي تعرف منهم وتنكر. قلت: فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال: نعم، دعاة على أبواب جهنم أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت: يا رسول الله صفهم لنا. قال: من بني جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. قلت: فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قلت: فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال عليه الصلاة والسلام: فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعضى بأصل شجرة حتى يدركك الموت. لا أعتقد أن هناك كلاما أبين ولا أفصح من هذا الكلام. من هنا آثرت الحديث حول هذا الموضوع من خلال الوقفات التالية، فأقول مستعينا لله عز وجل. أول هذه الوقفات بعنوان الحذر الحذر. أيها الإخوة والأخوات، أيها الأولياء، يا عقلاء الأمة، الحذر الحذر من كيد أهل التغريب والإفساد. كم من قائل في مجالسنا الحديث حول تغريب المرأة والتحذير من ذلك لا يستحق هذه الهالة الإعلامية من أهل الإصلاح والبصيرة. وأقول كلا، بل إن هذه القضية حقيقة لم تأخذ حقها من الطرح والإيضاح والبيان، بينما يسعى أهل الفساد والإفساد بكل ما أوتوا من قوة، فهم يسابقون الزمن من أجل السعي في إفساد المرأة وتغريبها. وسأقدم بين يدي هذه المحاضرة 3 قصص أو 3 نماذج لفتيات تشربت قلوبهن كلام أهل التغريب والإفساد في هذه البلاد المباركة، وقفت عليها بنفسي حتى يتبين الخطر. ولا أقول هلك الناس من قال هلك الناس فهو ألهم، ولا أقول ذلك دعما لأهل الباطل، فأقول رويدكم فإن الحق باق في أمة محمد إلى أن تقوم الساعة، ويصدق عليكم قول الحق تبارك وتعالى، فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة. ولا أقول ذلك تخذيرا لأهل الدعوة والإصلاح، فوالله أن لدي من النماذج الخيرة الصالحة المباركة من أخواتنا وفتياتنا ما لا يتسع المقام لذكره، ولولا أن الحديث عن دعاة التغريب وأهل التغريب لذكرت شيئا من هذه النماذج، ولكن ذكرتها في شريط المرأة في الوجه الآخر، وفي شريط توأمه اسمه صانعات المآثر، وفي كتيب اسمه بنات المملكة،
ذكرت فيها من النماذج ما يفلح قلب كل مؤمن إن شاء الله تعالى، ولكنني أردت أن أذكر بعضا من هذه النماذج حتى نتبين الخطر أيها الأحبة الكرام، وحتى يعلمنا الإخوة الذين يقولون بأن دعاة الخير والإصلاح والتوجيه والإرشاد أنهم يبالغون في تضخيم هذه القضية، وأنه لا خطر على نسائنا ولا خطر على ثوابتنا وليس هناك خطر على أخلاقنا. وأقول كذا. أما القصة الأولى فهي فتاة في 33 من عمرها لم تسافر خارج المملكة في عمرها، طلبت عن طريق إحدى الأخوات أن تناقشني، فاتصلت علي فقالت الفلان أريد أن أناقشك في وضع المرأة وأرجو أن لا تعتب علي. قلت لن أعتب عليك حتى تمسي دين الله عز وجل. فتحدثت أيها الأحبة الكرام بحديث والله الذي لا إله إلا هو أنه شعر يجيدي، وما ظننت أن هناك امرأة تعيش في هذه البلاد المباركة تفكر بهذا التفكير وتنطلق من هذه المنطلقات، حتى إنها قالت بأن الحياة العربية كلها برمتها لا تعجبني، إنني أريد كما تقول أن أعيش حياة غربية وأن أتزوج زواجا مثليا عياذا بالله عز وجل. فلما ناقشتها بذلك وجدت أنها تأثرت بكلام أهل التقريب. أما القصة الثانية فهي بفتاة أرسلت لي برسالة ما زالت معي في الجوال، لعلني أقرأ نص رسالتي أيها الأحبة الكرام. تقول فيها: أمنيتي في الحياة أن أقود سيارة كله ولا منة الرجال، أريد أن أعيش حرة في حياتي وأبعد عني عواذل كل من يلوم. سوف أقتني كما تقول سيارة موديل 2009 تبقى لي ولبنات ليعيش مرفهات لا أحد يدينهن. أما الذكور من أولادي، وننظر أيها الأحبة الكرام على أن الإعلام يصور على أن العلاقة بين الرجل علاقة ند للند، هذا الذي يصور الإعلام بالمرأة نفسها. ولهذا تقول: وأما الذكور حتى من أولادي تقول فهي محرمة عليهم، إنني أخطط المستقبل قبل أن أتزوج. إنها نموذج من نماذج دعاة ضحايا التغريب أيها الأحبة الكرام. لعلكم تلاحظون أيها الإخوة والأخوات حقدها على جنس الرجال، إنها ضحية من ضحايا التغريب حينما صوروا لامرأة مسلمة أن موقفها من الرجل ينبغي أن يكون موقفا ند للند، كل ذلك سعي منهم لإسقاط قوامة الرجل حتى تصبح المرأة ألعوبة في أيديه. أما القصة الثالثة فهي لفتاة أيضا أرسلت برسالة معي في جوالها تقول فيها: أنا في الأول كنت مصممة أن أسلك طريق الفن وتسكن في المدينة النبوية وأن أكون أفضل فنانة في العالم كله، وحلمي الوحيد كما تقول أن أكون ملاك الشاشة كلها، أن أكون ملاك الشاشة كلها. لكنني تعقلت الآن وأرسلت لها رسالة: ما سبب تعقلك؟ قالت: لأن أهلي سيقتلونني لو سلكت هذا الطريق. إذا أيها الأحبة الكرام نحن نعيش بين جيلين، هذا الجيل الذي ما زال متمسك بأهداف الأخلاق بتعاليم الإسلام، لكن يخشى علينا أيها الأحبة الكرام من الجيل الجديد الذي يفكر مثل هذا التفكير وينطلق بمثل هذه المنطلقات. ولا شك أن لوسائل الإعلام ودعاة التغريب السبب أو الدور يذكر ولا يشكر في تغريب أو محاولة تغريب المرأة المسلمة أيها الأحبة الكرام. لكن مع ذلك نقول لهؤلاء: اخسروا فلا تعدوا قدرا، إن قطار الخير ماض بمشيئة الله تعالى، وأهل الإصلاح والصلاح لهم المرصاد ليكشفوا زيفهم وباطلهم. من أجل ذلك فقد قدمت بين يدي هذه المحاضرة بهذه القصص الثلاث حتى تكون شافعا للحديث حول هذا الموضوع، وأنتقل للنقطة الثانية وهي بعنوان شتان بين القومين. أبت الله أيتها الصالحة الوفية الداعية لدينها، أمامك تحديات في غاية الصعوبة في ظل التردي الاجتماعي وطغيان الشهواني. آن لك أن تتصدر الصفوف لرعاية الفضيلة وتحصيل الأسرة بدين الفطرة. يا حرة قد أرادوا جعلها أمة غربية الفعل لكن اسمها عربي، يا حرة حفظت بالأمس غالية واليوم يبنونها لله واللعب. أيتها المسلم تأملي وقارني ورد العلم لأهله ثم احكمي. نعم، تأملي قولهم وقارن بين قولهم وبين قول الحق تبارك وتعالى وقول حبيبك عليه الصلاة والسلام:
واسأل أهل العلم والذكر حتى تعلمي عظم الجرم والخطيئة التي ينادي بها دعاة الترغيب. أليس الله جل جلاله يقول في محكم التنزيل: وقرنا في بيوتكن لا تخرجوهن من بيوتهن واذكرن ما يتلى في بيوتكن. 3 آيات أضاف الله تعالى فيها البيت إلى المرأة المسلمة، مع أن البيت يملكه الرجل في الغالب، كل ذلك للدلالة على شدة لصوص المرأة في بيتها. وهم يقولون: اخرجن من بيوتكن ولا تبقين حبيسات الهجرة. أليس الله جل جلاله يقول: فلا تخضعن بالقول، وهؤلاء يقولون: لا بد أن تثقي بنفسك وأنت تتحدثين مع الرجل. فلا حدود للكلام عندهم، المهم هو ثقة المرأة بنفسها، هكذا يقول. أليس الله جل جلاله يقول: يدنين عليهن من جلابيبهن، وهؤلاء يقولون بأن الحجاب عادة وليس بعبادة. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. نعم، لا تدنيها ذلك الحجاب كما يقول، بل أبعديه ومزقيه، كل ذلك حتى تلحقي برب الحرام. أليس الله جل جلاله يقول: ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وهؤلاء يقولون: لا بد أن تواكب الموضة في حجابك حتى ولو تطلب الأمر أن تكشفي على الأرداف والسيطان. أليس الله جل جلاله يقول: الرجال قوامون على النساء، وهؤلاء يقولون: لا بد لك أن تخرجي عن وصاية الرجل، هكذا يقولون، بدون تمحيص ولا تحديد للقواعد الشرعية. أليس الله جل جلاله ينادي عباده المؤمنين: قولوا سمعنا وأطعنا، وهؤلاء يقولون صراحة وتلميحا: بل قولي سمعنا وعصينا. أليس حبيبك عليه الصلاة والسلام يقول: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم وليلة إلا مع ذي محرم، وهم يقولون: سافري بلا محرم، تحت مسمى الثقة بالنفس والحرية المطلقة. أليس النبي عليه الصلاة والسلام يقول: ما خلا رجل بامرأة إلا كان الشيطان ثالثهما، وهم يقولون: الثقة بالنفس مطلق، والتحذير من الاختلاط نزع للثقة من المرأة. والله هكذا يقولون الصحابة: نزع للثقة من المرأة وتشدد لا داعي. أيها المسلمة القائمة تضر، وإنما أردت ضرب مثال، ولكن لما يخالفون قول الحق تبارك وتعالى وقول نبينا عليه الصلاة والسلام: إن الإجابة ببساطة إنهم يريدونها بهيمية، فعندهم الخنا ليس بعلم، والربا مثل التجارة، والتأني بثياب الطهر عنوان الطهارة. فما هو ما يظهرونه من عطف إلا عطف ثعلب وصلاة ثعلب، يتظاهرون بالتقوى أمام جمع الدجاج ليظفروا بمطلب: دعيهم لينحق كل دعي بعلمنة فجة سافرة، وسيري على سنن المرسلين، تطيب لك حياتك والآخرة. هل يستوي من رسول الله قائده دوما وآخر هذه أبو لهب؟ وأين من كانت الزهراء أسوتها ممن تخطت خطى حمالة الحطب؟ أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا على صراط مستقيم؟ الوقفة الثالثة بعنوان: من المتضرر؟ أيها الأحبة الكرام، هل تعلمون من المتضرر من تغريب المرأة المسلمة؟ وأخص المرأة بالدرجة الأولى. المجتمع كله ولا شك سيحل فيه البوار والهلاك إن نفذ المنافقون مخططاتهم لتغريب المرأة المسلمة. ولكن لا بد أن تعلمي أيها المسلمة أن النصيب الأكبر من هذا الضرر سيطالك أنت بالدرجة الأولى. نعم، حينما تستجيب المرأة المسلمة لهذه الدعوات الآثمة سيكون مكانها في الشارع لتحمل القمامة، وعلى ظهور الطرقات تقود الشاحنة، وستمضي الليل في الملاهي الليلية راقصة ليتحرش بها كل صاحب. ستكونين سكرتيرا لرجل همه إشباع عضلاته جائعة من جسدك الذي طالما تربى على الظهر والعفاف. إي والله سيحل الخراب وسيصل الدمار إلى قعر بيتك. قد تقولين كيف ذلك؟ فأقول لك: حينما تخرج المرأة مسافرة متبرجة تختلط بالرجال ويختلطون بها، حينها لن يكون زوجك في مأمن من هذه السهام الطائشة، حينها ستدفعين ثمن ذلك ولا شك من خلال تلك الخيانات الآثمة التي تتم في دهاليز المكاتب والشركات وفي صالات السينما بل وحتى الطرقات. وفي اليوم أقرأ في إحدى الصحف أن امرأة صربية كافرة تقاضي إحدى الشركات السياحية لأنها ذهبت للسياحة مع زوجها، وكان المرشد السياحي فتاة في غاية الدقة والجمال، فهي تعترض على هذه الشركة لأنها قامت بإغواء زوجها. هذه امرأة الآن يا أخوان امرأة صربية كافرة حاقدة على الإسلام والمسلمين، فكيف الظن بالمرأة المسلمة؟ والله لقد ركبنا الهم والأسى حينما أرسلت إحدى الأخوات قبل 3 جمع ورسالتها معي لها.
تقول فيها: يا فلان ادع لنا فأنا وزوجي مصابان بمرض خطير. أرسلت رسالة ومنعوا هذا المرض، قالت بأننا مصابان بالإيدز. ما سبب ذلك؟ قالت بأن زوجي أقام علاقة مع فتاة في هذه البلاد المباركة فنقلت له المرض ثم نقله إليه. أيها الأحبة، هل كنا نسمع عن مثل هذه المشاكل؟ كذا. وهل كنا نسمع بانتشار العلاقات المحرمة؟ كذا. والله الذي لا إله إلا هو. أيها الأحبة، أن 3/4 المشاكل التي تأتي إلينا في الجوال في مكاتب الاستشارات كلها عن الخيانات الزوجية. إنما نشأ ذلك لما استجابت بعض النساء إلى تلك الدعوات الآثمة، وبحسب انقياد المرأة لهذه الدعوات ستدفع المرأة ثمن ذلك في حياتها بل وبعد مماتها إن لم تتوب إلى الله سبحانه وتعالى. لذا كان من الواجب على المرأة العاقلة ألا يقتصر دورها على عدم الانسياق بهذه الدعوات الآثمة، بل كان الواجب عليها مدافعة هؤلاء بمراتب الإنكار الثلاث بالقلب واللسان واليد، كل بحسب قدرتها واستطاعتها. أسأل الله تعالى أن يحميك من الزيغ والزلل. وقفة بعنوان: من أين أحرم؟ قد يكون هذا العنوان غريب، لكن أيها الإخوة والأخوات، شبهات أهل النفاق والعلمنة ودعاة التغريب لتحرير باطلهم كثيرا، ومن ذلك التهويل بشأن المخالفة. التهويل بشأن ايش؟ بشأن المخالفة، أي مخالفة أمر الله عز وجل وأمر رسوله عليه الصلاة والسلام. يقولون: أيها المتشددون، ماذا يضير المرأة المسلمة إذا سافرت بدون محرم؟ وماذا يضيرها إذا كشفت وجهها؟ حتى إنني قرأت لأحد أيها الأحبة أنه يقترح إيجاد ممرضة سعودية في الطائرة. لماذا؟ حتى إذا أقلعت الطائرة وأغمي على النساء، انظروا كيف يا إخوان، حتى ما يقوم بكشف عليها رجل يكشف عليها ماذا؟ امرأة. هو يريد أن يخرج المرأة، وإلا لو كان صادقا فنساؤنا في الأرض يقوم بتوليدهن الرجال. أيها الأحبة، يقولون: ماذا يضير المرأة إذا كشفت وجهها؟ وماذا يضيرها أيها المتشددون إذا اختلطت بالرجال الأجانب؟ ألا تثقون فيها؟ وأي شيء يضير المرأة كما يقولون إذا زخرفت عباءتها وأظهرت مفاتنها؟ إنما هي مجرد قطعة قماش. ماذا يضر الأمة؟ وهذا طرح قبل أيام. إذا انتشرت المسارح حضور السينما، من يريدها يدخل ومن لا يريدها يدخل، لا يدخل. هكذا يقول. إنه أسلوب التهويل من الحدود الشرعية والأمر الرباني. أيها الإخوة والأخوات، يبقى السؤال: هل كان سلف الأمة يتعاملون مع النصوص الشرعية من هذا المنطلق؟ كلا والله. والله لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. ولنتأمل 3 مواقف. نتأمل 3 مواقف من مواقف سلف هذه الأمة وصحابة النبي عليه الصلاة والسلام حتى نعلم علم اليقين أن تعظيم النص الشرعي وعدم التهويل من أمر المخالفة هو أول سلم درجات التعبد لله سبحانه وتعالى. أما الموقف الأول فهو لإمام المدينة النبوية الإمام مالك بن أنس. جاءه رجل فقال: يا إمام، من أين أحرم؟ قال: من أين أحرم؟ قال: من ذي الحليفة، من حيث أحرم النبي عليه الصلاة والسلام. فقال ذلك الرجل: ولكنني أريد أن أحرم من عند القبر من مسجد النبي عليه الصلاة والسلام. الآن هذا الرجل يريد زيادة خير، يريد زيادة فضل. فقال له الإمام مالك: إذا تقع في الفتنة. قال: وأي فتنة وإنما هي أمتار قليلة، أبيات قليلة، وش يخرج المسجد عند الحليفة؟ ما في فرق. الآن يقول: ماذا يفعل؟ وش يخلق المجتمع إذا قيمت دور السينما أو لم تقم؟ ماذا يضركم إذا خرجت المرأة متبرجة؟ إذا سافرت بدون محرم ماذا سيحدث المجتمع؟ هكذا يقول أسلوب التهويل. لكن الإمام مالك بن أنس ما عنده هذا التعامل، وإنما كان عنده تعظيم النص الشرعي. قال: إذا تقع في الفتنة. قال الرجل: وأي فتنة وإنما هي أميال قليلة؟ قال: الفتنة أن تعتقد أنك وصلت إلى أمر قد قصر عنه النبي عليه الصلاة والسلام. هذه الفتنة. وإني سمعت قول الحق تبارك وتعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. سعيد بن المسيب، وهذا هو النموذج الثاني، رأى رجلا يصلي بعد الفجر أكثر من ركعتين يكثر فيه من الركوع والسجود،
فنهاه عن ذلك. فقال له الرجل: يا أبا محمد، هل يعذبني الله عز وجل على الصلاة؟ أنا أصلي الآن، الله تعالى يعذبني على الصلاة. قال: لا يعذبك على الصلاة، ولكن يعذبك على خلافك للسنة. هذا إذا كان على خلاف السنة، فكيف بمن يهون بشأن الأحكام الشرعية لترتكب المحرمات والموبقات وليفسد ذلك المجتمع المسلم وليقضي على أخلاقه ومبادئه وثوابته؟ أما الموقف الثالث فهو أعجب هذه المواقف. فهذا ابن عمر كان جالسا في المسجد فيسمع الحبيب عليه الصلاة والسلام يقول: وددت أنني جعلت هذا الباب باب يخرج معه النساء. الآن النبي عليه الصلاة والسلام يود ذلك ويحب ذلك، ما رتب على عدم فعل ذلك تأديبا أو عقوبة أو تعزيرا أو وعيدا في الآخرة، ولا على فعل ذلك أجرا عظيما، وإنما كان يود ذلك. ماذا فعل ابن عمر لما سمع هذا الكلام وأن النبي عليه الصلاة والسلام يود ذلك؟ يقول نافع مولى ابن عمر: فوالله ما رأيت ابن عمر دخل أو خرج مع هذا الباب منذ أن سمع هذا الكلام من النبي عليه الصلاة والسلام. هذا هو التعظيم للنص الذي نريد أن يلحق، هذه المحبة للنص التي نريد أن يلحق الكرام، وهي التي جعلت سلف هذه الأمة لهم قصب السبب ولهم القدح المعلى في اتباع أمر النبي عليه الصلاة والسلام وأمر الله عز وجل قبل ذلك. أيها الأحبة الكرام، كيف لو رأى ابن عمر أهل النفاق والعلمنة وهم يهونون بشأن الكبائر والموبقات ويزهدون في الأوامر والواجبات؟ لكن العتب ليس على هؤلاء، لكن العتب على المرأة المسلمة حينما تسلم أمر زمام دينها إلى هؤلاء الذين يريدون لها أن تلد المهار والردى. فيا أمة الله احذري ولأمر ربك عظمي وسل الله الثبات حتى الممات. نقطة بعنوان: من هؤلاء؟ أيها الإخوة والأخوات، من هؤلاء الذين ملأوا وسائل الإعلام ضجيجا ما تركوا مسألة المسائل الشرعية إلا وتحدثوا فيها مع جهل فيها، وخاصة فيما يتعلق بقضايا المرأة؟ من هؤلاء الذين أزكوا ظروفنا بالحديث عن جواز الاختلاط والخلوة وقيادة المرأة للسيارة ودخولها دهاليز الفن والعفن وغير ذلك من القضايا التي يراد من خلالها تغليب المرأة المسلمة؟ من هؤلاء؟ إنهم غيبة الصحافة ورواد الملاهي ودور السينما في بلاد الشرق والغرب. لم يعرف عن هؤلاء أنهم ثنوا ركبهم عند العلماء، ولم يعرف عنهم العكوف في حلق تحفيظ القرآن الكريم، ومع ذلك هم يتخوضون في دين الله عز وجل بلا رصيد من العلم، بل جل كلامهم إنما يكون بتتبع الشاذ من أقوال العلم حتى يبرروا باطله على الساذجات من المؤمنات. أيها الأحبة الكرام، أقول لا عتب على هؤلاء، فهم يريدون أن تعيش المرأة المسلمة عيشة المرأة الغربية البهيمية ليظفروا بها. وصدق شيخ الإسلام عليه رحمة الله تعالى حينما قال: ودت الزانية أن لو زنت النساء كلهم. ليش يا أخوان؟ يقول شيخ الإسلام: إنما الزانية تود أن يزن النساء كلهم حتى تجد من يشاركها فيطمئن قلبها، وحتى تأمن من السكوت عليها وعدم المعاقبة. أيها الأحبة، أقول لا عتب على هؤلاء، لكن العتب على مؤمنة أمرها ربها تسأل أهل الذكر بقوله فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، بينما نجدها ترفض أمر دينها من مريض قلب لا يفرق بين الواجب والمحرم. قوم ديدنهم أنهم يخلطون الحق بالباطل. أسألك بالله العظيم أيها المرأة المسلمة، لو ألم بك مرة، هل يليق بك أن تذهبي إلى عاملة في مشغل النساء للعلاج من هذا المرض؟ كلا، بل إن هذا ضرب من الجنون. إن من العقل الذهاب إلى طبيبة، بل من تمام العقل البحث عن طبيبة متخصصة مبدعة متقنة في هذا، ولا حرج عليك بذلك. لكن لماذا لا يكون هذا التعاون مع وسائل الشرع؟ فهي أولى بالمراعاة. لذا كان من الواجب أن تأخذي أحكام دينك من الراسخين في العلم، وهم متوافرون موجودون بحمد الله عز وجل. إنهم ما لا ريب فيه حاجة المريض إلى الطبيب، ولكن حاجة العبد إلى الدين الحق أعظم بكثير من حاجة المريض إلى الطبيب. فإن آخر ما يقدر عليه عند عدم الطبيب موت الأبدان، وأما إذا لم يحصل للعبد نور الإيمان ونور الدين فإنه يموت قلبه موتا لا ترجى معه حياة أبدا، فلا فلاح ولا سعادة إلا بنهج الدين واتباع الرسل، ولا طريق إلى معرفة ذلك
إلا بالرجوع إلى أهل العلم الراسخين في العلم، لا إلى صحفي يدل ظاهره على ما في باطنه. حتى إن الإمام مالك عليه رحمة الله تعالى كان يقول: أيها المؤمن، إن هذا العلم هو لحمك ودمك، إن هذا العلم هو لحمك ودمك، وعنه تسأل يوم القيامة، فانظر عمن تأخذ دينك. ويقول الإمام البخاري عليه رحمة الله تعالى قال: وكانت الأئمة بعد النبي عليه الصلاة والسلام إنما يستشيرون الأمناء من أهل العلم، لا يكفي أهل العلم فقط، وإنما حتى الأمناء من أهل العلم. نعم، فكيف تتجاوزين الأئمة الأعلام إلى من فقدوا العلم والأمانة من أهل الصحافة ودعاة التغريب؟ نسأل الله تعالى أن يكشف باطلهم وأن يسلم المسلمين وأهل الإيمان من شر. الوقفة السادسة بعنوان فقه التيسير. أيها الإخوة والأخوات، دعاة التغريب كانوا ولا يزالون يلبسون جلود الظالم وهم بآخر. تتنوع أساليبهم لتبرير باطلهم، تارة باسم التجديد، وتارة باسم التطوير والإلحاق بركب الحضارة، ولو كان ذلك على حساب أخلاق الأمة، وتارة تحت دعوة تيسير الشريعة. وعن هذا الأسلوب الجديد أتحدث في هذا الوقت. فكم شنعوا على أهل العلم ووصفوهم بالتشدد وعدم الأخذ بيسر الشريعة وسماحتها. نعم، كما قيل: كم من كلمة حق أقيم بها صوت باطل. يتحدثون في هذه المسألة مع أنهم لم يعرفوا بعلم ولم يمتازوا بفهم، أفكارهم منحرفة وأهدافهم مشبوهة، أقحموا أنفسهم في المسائل الشرعية وتكلفوا القول فيها وهم لم يحكموا أصولها ولم يعرفوا قواعدها، يريدون أن يفهموا الأحكام الشرعية بفهم الغرب وفكره، ويحاكموا الإسلام إلى واقع الحضارة الغربية. فكان حالهم كرجل أجهد نفسه في تعلم النحو العربي باللغة الإنجليزية. أيها الأحبة الكرام، إنه لا يخفى حتى على العامة من المسلمين أن هذه الشريعة مبناها على اليسر والسماحة والسهولة. كيف لا ونحن نقرأ قول الحق تبارك وتعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ونقرأ قول الحق تبارك وتعالى: يريد الله أن يخفف عنكم. ونقرأ قول الحبيب عليه الصلاة والسلام: ما خير النبي عليه الصلاة والسلام كما تقول عائشة بين أمرين إلا اختار أيسرهما. ونقرأ قول النبي عليه الصلاة والسلام حينما دخل المسجد ووجد حبلا معلقا بين ساريتين قال: لمن هذا؟ قالوا: لزينب، إذا نشطت صدت وإذا فترت انكسرت تعلقت به. قال النبي صلى الله عليه وسلم: حلوه يصلي أحدكم نشاطا. كلنا نفقه ذلك. فهل يا ترى خفي هذا على أهل العلم الذين شابت لحاهم في حلق أهل العلم والذكر ما بين المعلم والمتعلم؟ واكتشف هذا أهل الصحافة وغيرة الصحافة وأهل الفن والطرب والساقطين والسائقات من الممثلين والممثلات؟ كلا والله، لكنه أسلوب تبرير. وهذا اليوم قرأت في إحدى الصحف أن أحدهم يطالب المرأة بقراءة الآيات التي تخص المرأة قراءة جديدة تحت مسمى يسر الشريعة وسماحة الشريعة، تحت هذا المسمى. إنني أقول ذلك بأسلوب مبسط لأنني أعرف أن هذه الشبهة قد تطلع على بعض السنة من النساء حتى على بعض الرجال مع بالغ الأسف. ما المراد بيسر الشريعة؟ إنني أمثل قول هؤلاء أيها الأحبة الكرام: أليس النبي عليه الصلاة والسلام يقول: صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى جنب؟ لكن هؤلاء عكسوا القضية فقالوا: صل على جنب فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فقائما. هكذا يقولون أيها الأحبة. وإلا فإن مفهوم تيسير الشريعة بلغة بسيطة يدركها العامة والعقلاء هي أننا نتفق جميعا، وأنا أقول ذلك حتى أفند هذه الشبهة، أننا نتفق جميعا على أن هذه الشريعة لم تأتي بما يشق على الإنسان أو بما هو فوق قدرة الإنسان أبدا، هذا من رحمة الله عز وجل. حتى إن النبي عليه الصلاة والسلام ما أسري به في حديث الإسراء والمعراج ففرضت عليه 50 صلاة ورجع إلى موسى قال: ما فرض ربك عليه؟ قال: فرض علي 50 صلاة. قال: ارجع إلى ربك فسألت فإن أمتك لا تطيق ذلك فإني قد بلوت بني إسرائيل وخبرتهم. كيف يكون في ديننا إشقاق ويسر وعسر؟ والله جل وعلا يقول: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لكن
تيسير الشريعة مفهوم الوسط هو أننا نتفق جميعا على أن الشريعة لم تأتي بما يشق على الإنسان وبما هو فوق قدرة الإنسان، لكن قد يعرض للإنسان عارض يكون هذا المستطاع في حقه عسيرا فتأتي الشريعة فتخففه ثانيا، هذا هو التيسير. فبناء على هذا جمع الصلاة في السفر هذا من التيسير، وسقوط العبادة أحيانا إلى بدل هذا من التيسير، وسقوطها أحيانا إلى غير بدل كسقوط الصلاة عن الحائض والنفساء إلى غير بدل هذا من التيسير في الشريعة، والمسح على الخفين هذا من التيسير في الشريعة، ومسح الرأس هذا من التيسير في الشريعة، والعدول إلى التيمم عند عدم الماء أو عند عدم القدرة على استطاعة هذا من التيسير في الشريعة، هذا هو التيسير في الشريعة. أما أن نقول للمرأة اختلطي بالرجال تحت مسمى التيسير في الشريعة فهذه جناية على الشريعة. أن نقول للمرأة حتى إنني سمعت أحد يقول لا بأس من الاختلاط المحتشم، أسألكم بالله وين الاختلاط المحتشم؟ في اختلاط المحتشم يا أخوان؟ ما في. تحت مسمى تيسير الشريعة. ليش تشددون على الناس؟ لماذا تشقون على الناس؟ يسروا ولا تعسروا. حتى إن إحداهما لما سألتني سؤالين فأجبتها بالحرمة لوضوح الدليل والحكم. قالت فلان قلت نعم. قالت أنت إنسان متشدد. والله قالت بهذا الأمر. أنا أخوان أرجو من هذا المجال من 19 أو 20 سنة وأنا أعمل في مجال المرأة وأعرف تلك الدرجات وأعرف الأطوار التي تطورت فيها المرأة عندنا جيدا. ما كانت المرأة تتكلم بمثل هذه المطالبات ولا كانت المرأة تتكلم بمثل هذه المصطلحات لولا أن دعاة التغريب مع بالغ للأسف الشديد نفذوا إلى المرأة المسلمة وأشبعوها بمثل هذه المصطلحات ولبسوا عليها مع بالغ للأسف الشديد. أما الوقفة التي بعد هذه فيها بعنوان التجديد. تحت دعوة التجديد ينحر دعاة التغريب والفضيلة أو دعاة التغريب ينحرون الفضيلة ليقيموا على صروحها الرذيلة. هذا سهم من سهام الواحد. نعم تحت مسمى التجديد عطلوا النصوص الشرعية وفرغوها من محتواها باسم التجديد. يقولون أن أدلة تحريم الاختلاط لا تناسب هذا العصر، يصرفونها عن وجهها الشرعي باسم التجديد. فإن أدلة الحجاب لا تناسب هذا العصر، عصر الانفتاح والتقدم كما يقول. باسم التجديد لم تسلم حتى عقيدة الولاء والبراء من هؤلاء الجهلة الذين يهرفون بملايين. باسم التجديد يضاعفون الأحاديث الصحيحة ويطالبون بقراءة عصرية لنصوص القرآن والسنة. لا يحترم هؤلاء نص ولا دليل. المهم أن يجرد الأمة بثوابتها، ومن هذه الثوابت التي يسعون سائر حديثا إليه ما يتعلق بأحكام المرأة وقضاياها حتى يصلوا في النهاية إلى تغريبها تحت مسمى التجديد. أيها الإخوة والأخوات، إن تجديد الدين منهج شرعي ولا شك بينه لنا النبي عليه الصلاة والسلام بقوله إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها، من يجدد لها دينها. لكن السؤال ما المراد بالتجديد؟ لنتأمل كلاما جميلا للإمام أحمد عليه رحمة الله تعالى. الإمام أحمد ليس بصحفي حليق قد أسبل ثوبه وعرف عنه أنه مسك بكذا قضية اختلاف كما أعرف حال كثير منهم مع الأسف الشديد. وإنما هذا الذي يقوله الإمام الجهبذ الإمام أحمد عالم الأمة وعالم السنة عليه رحمة الله تعالى. ماذا يقول الإمام أحمد عليه رحمة الله تعالى ليبين معنى التجديد الشرعي؟ يقول إن الله تعالى يقيض للناس في كل رأس 100 سنة من يعلم الناس السنن وينفي عن الدين الكذب. هذا هو التجديد. ولذلك من أهم ضوابط التجديد هو التفريق بين الثوابت وبين ما يقبل التغيير. فأصول العقيدة وأركان الإسلام ونصوص الكتاب والسنة كل هذه ثوابت أيها الأحبة الكرام لا يمكن أن تتغير أو يتبدل الحكم فيها، وإنما المراد بتجديدها هو إحياء الفهم الصحيح لها وإزالة ما علق في أذهان الناس من شبهات وشهوات. هذا التجديد. وأيضا إعادتها لتحكم بين الناس. يقول ابن حزم عليه رحمة الله تعالى إذا ورد النص في القرآن والسنة الثابتة في أمر ما على حكم ما صح أنه لا معنى لتبدل الزمان ولا لتبدل المكان ولا لتغير الأحوال، وأن ما ثبت فهو ثابت أبدا في كل زمان وفي كل مكان
وعلى كل حال حتى يأتي ايش يا اخوان؟ ما قال حتى يأتي كلام صحفي وإنما متعالم، وإنما قال حتى يأتي دليل ونص ينقله عن حكمه في زمان آخر أو مكان آخر أو حال أخرى. فهل أدركنا أيها الأحبة الكرام عظم ثيرة هؤلاء القوم الذين يسعون لهدم أحكام الدين تحت دعوة التجديد في الدين؟ ولكن لا نقول إلا كما قال الله جل في علاه: والله متم نوره ولو كره الكافرون. وقفة بعنوان التطبيق. كم يجيد أيها الأخوة والأخوات دعاة الترغيب أسلوب التطبيق للسالجات من نساء المسلمين؟ فحينما تظهر كاذبة روائية ماجنة مثلا، حينها لا نسأل عن تطبيقها لهذه السالجة وإن كانت لا تملك من مقومات الإبداع في هذا الفن شيئا، بل إنهم يتواصلون فيما بينهم الحديث والثناء عليها من باب التواصل. بل إن كبيرهم الذي علمهم السحر استعد وتنازل عن مبادئه وعن تاريخه السيء من أجل أن يقدم لهذه الرواية. كم صفقوا لمريضة أو لممثلة متبرجة لا لموهبتها ولكن لصفاقتها وتعاليها. كم هللوا وباركوا حينما يرون فتاة اقتحمت غمار الضرب والتمثيل بغض النظر عن موهبتها. يكفي أنها كسرت جدار العادات والتقاليد للتطبيل لها كما يدعون. كم فرحوا واستبشروا حينما بدأت بوادر الرياضة النسائية لا لذات الرياضة. أكبر نسبة سمنة في أوساط النساء في التحرر ومعقل التحرر في أمريكا. نعم أيها الأحبة، لا لذات الرياضة ولكن من أجل أن يستمتعوا بأبصارهم الزائغة وقلوبهم المريضة بالنظر إلى أجساد الرجال. وبمقابل ذلك كم من نماذج نسائية مشرفة نالت قصب السبق في البحث والاختراع والتخصصات النادرة، ولكن لم تنل حظها من التطبيل والتبجيل لأن هذه المرأة محجبة ترفض السهولة والاختراع. حتى إنه في دولة عربية لما أقيم احتفال للمتفوقات على مستوى الدولة كان هناك طالبة متفوقة في الثالث متوسط وكانت الأولى على مستوى الدولة، فجاء صحفي وقال: ما أنت فتاة الآن متفوقة؟ كان يسألها، لكن الحجاب الذي ترتدينه هذا حجاب متخلف لا يوائم الفكر وهذه العقلية المتفتحة. فقالت: ولله درها، قد عقلت أثناء دراستي أن المرأة كانت في الزمن السابق وأن الأمم كانت في الزمن السابقة لجهلها أنها لا تستر إلا العورة المغلظة، وأن الإنسان كلما ازداد حضارة وتقدما وتطورا كلما أسفل عليه ثيابه. لاحظوا أيها الأحبة الكرام أنه حتى في هذا الموطن الآن متفوقة على مستوى الدولة لم ينظر إلى فكرها وإنما لحظ وأراد أن يجددها من حجابها. نظرة هؤلاء أيها الأحبة الكرام للمرأة المسلمة ليست نظرة للفكر وبما تحمله من معاني سامية وأخلاق كريمة، كلا، ولكن نظرتهم للمرأة نظرة شهوانية، لا يرون من المرأة إلا جسدا. لذا نراهم يفرحون ويستبشرون لكل بادرة تخرج المرأة من حيائها وحشمتها. فهل أدركت الآن أيتها المؤمنة ماذا يريد هؤلاء؟ نعم، إنهم وإن كانوا لا يصرحون بذلك بل يظهرون بمظهر متباكي على حقوق المرأة، لكن ذلك كله من أجل درء الرماد في العيون. ومن أراد إدراك الحقيقة فليتأمل في كتاباته وأطروحاته تتجلى له هذه الحقيقة المرة. فاحذر يا أمة الله من سلوك طريق هؤلاء قبل أن يتبرأوا منك يوم القيامة وتتبرأ بك، بل ويتبرأ منكم العدو الأكبر. وقال الشيطان لما قضي الأمر: إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. احذري أن يقول لك: فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت ما أشركتم من قبل. أيها الأحبة الكرام، قد يقول قائل: ما هي وسائل دعاة التغريب لتغريب المرأة المسلمة؟ فأقول بأن وسائلهم كثيرة جدا، وهذه الوقفة بعنوان وسائل. إن كل مبذل أيها الأحبة الكرام إخوتي وأخواتي على وجه هذه الأرض لا بد أن يلبس باطله ثوب الإصلاح وزخرف القول حتى يروج بين الناس، لأن الباطل قبيح ومستردد ومكروه. فحينما يظهر الباطل على حقيقته ويعبر على صورته لا تقبله النفوس السليمة ولا الفطر السليمة ولا ترضى به. ولهذا يلجأ العلمانيون ودعاة التغريب إلى إلباس طرقهم وأساليبهم وأهدافهم وأفكارهم لبوس الإصلاح، الحرص على المصلحة
وهذه هي زخارف القول التي يوحيها شياطين الإنس والجن كما قال الحق تبارك وتعالى: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. من هذا المنطلق سعى هؤلاء وما زالوا لا شكر الله سعيهم إلى بعض الوسائل التي من خلالها يحاولون الوصول إلى المرأة المسلمة وتغريبها، ووسائلهم في نشر التغريب كثيرة أذكر منها. أولها وسائل الإعلام المقروءة والمسموعة والمرئية، وذلك من خلال إبراز المرأة مع إبداء مفاتنها، والأخطر من ذلك أيها الأحبة هذا مكمن الخطر حينما تصور النشء من الفتيات أن هؤلاء هم القدوات. مجلة سلوى، مجلة ساقطة منحرفة، أجرت مقابلة في أحد أعدادها. شوفوا يا أخوان الآن ترى يعني جملة القنوات الفضائحية السيئة تقدم هذه النماذج. هذا هو مكمن الخطر. كذلك المجلات الفاسدة أيضا أجرت مقابلة مع فتاة راقصة انتهنت مهنة الرقص، وأسفلت عليها من لبوس الإصلاح والإبداع والتفوق والفكر ما لا يسفل على أكبر عالم في البلد. ماذا تقول؟ انظروا يا أخوان. وكان مجريا مع المقابلة وكان من قبلها تقول: وشر البرية ما يضحك في حياتنا اهتمامات لا. أنا أقول هذا الكلام يا أخوان حتى ما يقول بعض الناس على أنه مجرد هي مشاهدات، وأنه مجرد أن الفتاة تشاهد القنوات الفضائية. لا يا أخوان، والله الذي لا إله إلا هو. ذكرت لي إحدى الفتيات قبل 3 أو 4 سنوات تقول: والله يا فلان أنني كدت أن أموت على النصرانية. كيف ذلك؟ تقول: أتى والدي ببعض القنوات الفضائية وطرحها في بيتنا. تقول: فكنت أتابع برنامجا تنصيريا حتى إنني تقول بدأت أمارس الطقوس النصرانية وكنت أنتظر هذا البرنامج بفارغ الصبر، وكان يأتي يا أخوان عصر يوم الجمعة. حتى ما نقول يا أخوان مجرد مشاهدة، لا، هي توجيه الفكر. هذه الراقصة ماذا تقول؟ وتقدم هي كنموذج في وسائل الإعلام. تقول: في حياتنا اهتمامات لا داعي لها ويمكن أن نستغني عنها. وش مثل يا أخوان؟ تقول: كمعامل الأبحاث الذرية لأننا لم نستفد منها شيء. طيب لا فضة ماذا استفدنا؟ ما هي الأشياء التي نستفيد منها؟ تقول: سوف نستفيد لو أننا أنشأنا بدل هذه الأبحاث مدرسة للرقص. هذا أخوان مشهور ترى ليس من عندي. تقول: لو أننا أنشأنا بدل هذه الأبحاث معامل الأبحاث الذرية التي أمر قال الله عز وجل: لهم استطاعتم من قوة من رباط الخير، الآن ننشئ بدل هذه الأبحاث مدرسة للرقص. ليش؟ تقول: حتى تخرج لنا فتاة مثقفة راقصة فتجب لنا السياح. هذا يا أخوان ترى الآن يجرى مقابلة مع مثل هذه الساذجة وتقدم على أنها نموذج لفتياتنا وبناتنا، وهنا يحل ويبدأ التغيير. أيها الأحبة، في دراسة أجريت على 500 فيلم من الأفلام الطويلة وجد أنه 72% من محتوى هذه الأفلام، لا 72%، 500 فيلم من الأفلام الطويلة تدور حول الحب والجنس والجريمة. 3 محاور: الحب والجنس والجريمة، والباقي من سكت القول فلا تسأل. الأسلوب الثاني أو الوسيلة الثانية من وسائل التغريب التعليم المختلط. ونعرف هذا حينما نرى استماتة دعاة التغريب في تمرير الاختلاط حتى ولو كان في المراحل الابتدائية في بلدنا. واللي يقرأ يا أخوان يعني تاريخ العالم الإسلامي، كتاب عودة الحجاب لإسماعيل المقدم وغيرها من الكتب المتعلقة في هذا الجانب، يجد قول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. وأن التغريب الذي سار عليه العالم الإسلامي يريدون أن يلبسوننا إياه دعاة التغريب في هذه البلاد المباركة، وأسأل الله تعالى أن يشير مخططاته. ثالثا، إجراء الدراسات والبحوث حول المرأة. هذا من أخطر القضايا وقل من يتنبه. المشكلة ليست في الدراسات، المشكلة يا أخوان في التوصيات التي تنشأ عن إجراء مثل هذه الدراسات. لعلنا آخذ النموذج يا أخوان حتى نتبين الخطأ. إحدى الدراسات أجرتها إحدى العلمانيات التغريبيات مع الأسف الشديد. عنوان الدراسة يا أخوان لاحظوا هي: كيف
حول مشاركة المرأة في دفع عجلة الاقتصاد. هذا يا اخوان عنوان ايش؟ عنوان الدراسة. انظروا الى التوصيات. طبعا التوصيات كثيرة لكن اخذت منها واستقيت منها منها. خرجت بتوصيات منها. لاحظوا حتى تشارك المرأة في دفع عجلة الاقتصاد. ركزوا على الدراسة. اولا تقول لا بد من المساواة بين الرجل والانثى في كل شيء. والله تعالى يقول في القرآن وليس الذكر والأنثى. ثانيا توصية ثانية لا بد من مساواة المرأة مع الرجل في الميراث. مش دخل هذا الباب؟ أنا ما أدري إيش علاقة هذا الباب. شوفوا كيف يا أخوان تمرر بعض التوصيات تحت مسمى دراسة. هذه التوصيات الآن لو أتي بها هكذا اعتباطا أو مباشرة ما أحد يقبلها، لكنها تحت مسمى دراسة. والدراسة هذه تلبس لباس الخوف على المجتمع والحرص على المصلحة العامة والحرص على الأمة من أجل أن تلحق بركب الحضارة وأنه ما تتخلف وأن تتفوق على عدوها إلى آخر الكلام الذي حفظناه طويلا. فهي هذه الدراسة يعني تطالب، وهذا من الجهل. ولا لو كانت تعلم هذه الجهل أنه في بعض المسائل الفرضية المرأة تأخذ أكثر من الرجل، وفي بعض المسائل الفرضية أحيانا المرأة تسقط الرجل فهي لا يرث معه ويكتذب وما يرث. ولو كانت تعلم أنه خطر هذا الأمر أن الله تعالى ما جعل قسمة المواريث حتى إلى النبي عليه الصلاة والسلام وإنما تولى القسم نفسه. لكن يا أخوان هؤلاء عندهم جرأة على النص. هذه التوصية الثانية. التوصية الثالثة ما هي؟ إلغاء قوامة الرجل. إلغاء قوامة الرجل. هذه يا أخوان ثلاث توصيات وما بعدها أخف منها لكنها كلها تدور في هذا الفلك. ولهذا يا أخوان ننتبه إلى مثل أضرار مثل هذه الدراسات التي تقدم. وصدق الله حينما قال ولا تعرفنهم في لحن القول. رابعا من الوسائل ابتعاث المرأة للخارج. ابتعاث المرأة للخارج. وهذا الأمر ظاهر العام من خلال تلك الأعداد الهائلة من النساء اللواتي سافرن للدراسة في الخارج، وصور احتفالات التخرج هناك للطالبات وهن متبرجات سافرات أوضح دليل على أن ابتعاث المرأة وسيلة من وسائل دعاة التمييز. خامسا التوظيف المختلط، ويدخل في ذلك توظيف المرأة في غير مجالاتها. انتبهوا يا أخوان، ترى في البداية أحيانا من الوسائل ما يجعل المرأة مع الرجل في مكان واحد، لكنها توظف في غير مجالها، يعني في مجال الرجل. فمع طول الاحتكاك مع طول الفترة لا بد أن يؤدي الأمر في النهاية إلى ماذا؟ هذا من أخطر الأمور التي قل ما نتنبه لها، إلى أنها تختلط بالرجل حتى ولو بعض. ولهذا أذكر في إحدى المجلات نشرت لقاء مع فتيات موظفات في أماكن مختلطة تم استغلالها. تقول إحداهن طبعا هذه رفضت الوظيفة، تقول فوجئت لما أنني تقدمت في الوظيفة كان هناك شروط كثيرة جدا، الشهادة وكذا، لكن وجدت من ضمن الشروط أن يكون لديك استعداد كامل للمشاركة في حفلات المدير العام للشركة. تقول قلت أي احتفالات؟ قالوا أي احتفالات سواء كان للشركة أو لغيرها. سادسا عقد المؤتمرات النسائية أو المؤتمرات التي تعالج قضايا المرأة من خلال منظور غربي لا دخل لأحكام الشرع فيه، بل إن من مبادئ هذه المؤتمرات محاولة الاتفاق على النصوص الشرعية لكونها تعيد مشاركة المجتمع في مناحي الحياة كما يزال. لعل نكمل بعد هذا. أشهد أن لا إله إلا